أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا سبحان
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله